عندك مشروع صغير وبغيتي تعمل متجر ديالك من التليفون، تبع معايا. كتكتب Jotform سواء في Play Store او App Store، من بعد كت installer l'application ديالك وكتسجل. كطلع لك هاد الشاشة هادي، كتكليكي على create، من موراها كنكليكيو على app، من موراها créer boutique. دابا كيطلع لنا ال store ديالنا كيف ما كتشوفوا، ولكن خاوي. دابا غادي نعمرو store ديالنا بالبرودويات باش يقدروا الناس يشوفوهم. دابا غادي نكليكي على plus، من موراها liste de produits، وغنبدا نكريي برودويات ديالي. المهم انا زيد جوج ديال les articles كيف ما كتشوفوا، portable وواحد الصباط. المرحلة الاخرى هي غادي نبوبلي store ديالي. غادي نجي لهنا وغادي نعمل partage rapide. المهم في الاخر كنحصل على ال lien ديال l'application ديالي، وهذاك ال lien تقدر تصيفطو لاي واحد يدخل ال store ديالك. المهم الا بغيتي الحلقة بالتفصيل دخل كليكي لتحت وغتجبر الرابط ديال الحلقة فيها التفاصيل كاملة.